السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدي الكرام في قناة كورة انفورماتيك جلوبال، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نشرح فيه ان شاء الله لي توب كوموند سي ام دي. هما 20 كوموند غنشوفوهم اليوم في السي ام دي. اشكر جميع المشاهدين والمشتركين في القناة. لذلك تبعوا معايا هذا الفيديو من فضلكم. اولا البرنامج نعطي كوموند سي ام دي، نضغط بوطون دغوات ان اكزيكوتي السي ام دي ديالي طونكو انا ادمنستراتور. ندخل هنا سي دي سلاش Donc pour la première commande غنشرح لكم لا كوموند بينغ. شنو هو لا كوموند بينغ؟ هو كنتيستي لا كونيكتيفيتي مع الروتور ديالو ولا السيرفور. مثلا بينغ اذا ها هي الكومونيكاسيون داز بيني وبين مع الروتور. الكومونيكاسيون داز يعطيني لو طون شحال داز، دونك هنا لي باكي اللي كاينين. دي بينغ هي موين ادريس المهم باش نكونيكتي، باش نتيستي لا كونيكتيفيتي ديالي مع الروتور ولا مع السيرفور. نشوفوا لا كوموند اي بي كونفيغ. لا كوموند اي بي كونفيغ لاش كتصلح باش نشوف لادريس اي بي اللي عندي بلس لادريس ماك ماسك سو ريزو. كما كنشوفوا معنا هنا اي بي لادريس اي بي اللي عندنا هنا ماسك سو ريزو، والباسريل اللي عندنا باسريل باغ ديفو هو هذا 192 168 101 اللي عاطينو الروتور باش داخلين حنايا الانترنت. نشوفو الكوموند دي اكس دياك. هاد لا كوموند دي اكس دياك اش كيعطيني الماتيريال اللي عندي، كنشوف البيرفورمانس ديال الماتيريال اللي عندي، الكونفيغوراسيون، يعطيني السيستم ديالي كيقول لي زانفورماسيون كامله على السيستم اللي عندي، البيسي اللي غادي نشريه انا مثلا. كنطابي فيه هادي، اول ما كنطابي هاد دي اكس ديال باش كنعرف لا كونفيغوراسيون جينيرال ديال هاد لورديناتور اللي غناخد. ويندوز 7 باغ اكزومبل هنا سيستم اكسبلوطاسيون، انا واش من فيرسيون ويندوز 7 بروفيسيونيل 64. اذا انت البروسيسور عندي بروسيسور كيعطيني لي تشيب كامل لي دوني على البيسي ديالي، كيعطيوني 267 ميموار فيشي فيزيون ديريكت. هنا الكارد جرافيك انتل، هنا كارد سون يعطيني المعلومات ديال كارد سون سميتها اش دي اوديو سيستم.
اذا هذا كوموند تري امبورطون، هادو parmi لي توب كوموند سي ام دي. ام سي config دابا نشوفو دابا كوموند ام سي config. اما هنا غنرجعو مني اذا هاد ام سي config كيعطيني كونفيغوراسيون سيستيم. فغادي نجي للديماراج باغ اكزومبل، هنايا في الديلي الديماراج ديال الويندوز ديالي عندي هنا ويندوز 7، نقدر ندير ليه هنا 10، يعني في الديماراج ديالو ياخد حدود 10 ولا 8 ديال لي سكوند ويبوتي. دونك هنا كنجي نشوف لي سيرفيس، هنايا لي سيرفيس كنديكوشي لي زاكتيفي لي سيرفيس اللي ما بغيتهمش انايا. مثلا افاس مبغيتوش غنديكوشي هنا غادي ديزاكتيفي اوتوماتيك. في الديماراج انا نتابعو جميعا في الانستالاسيون ديالنا ديال ويندوز. من بعد كنانستاليو لي لوجيسيال، مثلا باغ اكزومبل فوتوشوب، لونتي فيروس، نابورت كي لوجيسيال. هاد لي لوجيسيال كاملين في الديماراج انهم كيتانستالاو اوتوماتيكمون، كتكتبو هنا كيديماريو كيطلعوا مع الديماراج ديال ويندوز. داك الديماراج ديال ويندوز كيتقال بيسي. دونك اش خصنا نديرو؟ كنديكوشيو من هنايا، كنديزاكتيفيو، كنحيد على هاد العلامه هادي باش كيطلع لي ويندوز في اسرع وقت. هنا لي زوتي مهمه، عقلوا على الديماراج، تذكروا جميع الديماراج. هنايا البرامج اللي ما بغيناهاش سميتو تشتغل في الديماراج ديال الويندوز حتى يطلع الويندوز، عاد حنا نديماريو حنا مانيالمون ماشي يطلع اوتوماتيك. هنا حتى لي سيرفيس اللي ما بغيناهمش كنديكوشيو من هنا. انا شرحنا هنا الديماراج، هنا قلنا نقدروا نديرو 8 ولا 10 مثلا، الماكس المينيموم نديرو 8. في الديماراج الا كان عندك بيسي بويسون راجي امبيكابل. هنا اوبسيون افونسي، هنا لو انا ما اكتيفيتش هادي ويمكنكم تاكتيفيو. اللي عنده بيسي بويسون بحال اي 3 ولا اي 5 ممكن يستعمل 3 بروس ولا 2 بروسيسور هنا ويأكتيفي اوكي، يعني غياخد يكون البوت افونسي. هنا جيبودي باش ناكسيدي للسيستم. باغ اكزومبل نجيو هنا الريزو، كونيكسيون ريزو باغ اكزومبل هنا، وكنبدلو لي بارامتر هنا اللي بغينا. نعطيكم مثال، هنايا كنكون انتيردي منع ديال سيبريسيون اي كومبوزون مكون ديال كونيكسيون اكسي ا ديستانس، لاكسي ليليمون بارامتر افونسي ولا سيبريسيون كونيكسيون اكسي ا ديستانس. هنا المهم كلهم هادو لي بارامتر. هنا بامكاننا مثلا باغ اكزومبل هنا اللي في ديسك اموفيبل، يعني اللي كلي يو اس بي باغ اكزومبل لي سي دي، هذا ممكن هنا نفرض نمنعو من هنا. يمكننا نبلوكيو كاع الكلي يو اس بي، مثلا الا غيجي يركب الكلي يو اس بي في البيسي ديالي ممكن هنايا نكونفيغيرتو لي كلاس ستوكاج اموفي باغ اكزومبل هنايا انتيردي ما تركب ما تبرونشي حتى شي كلي يو اس بي في البيسي ديالي.
يعني هنا يعني بوغ ميزور سيكوريتي. هنا نشوفو اس اف سي سكان ناو. هاد الكوموند هذا اس اف سي سكان ناو اش كيدير؟ كيريباري لنا لي فيشي اندوماجي، لي فيشي باغ اكزومبل اللي في الويندوز اندوماجي كيريباري اس اف سي. انا ندير اس اف سي هو غادي يعطيني لي كوموند. هنا اس اف سي سكان ناو هذا كياخد الوقت، يعني ممكن يمشي حتى 15 دقيقة سكان ناو باش يسكاني كيشوف الفيشيات كاملين اللي اندوماجي في الويندوز ديالنا، وبعد ذلك يقوم باصلاحها. اذا هنايا كما تشوفوا الديماراج والاناليز ديال السيستم. اذا الديماراج يعني هاد العمليه غتستغرق بعض الوقت. اذا غنقوم بتوقيف الفيديو لبعض الوقت ومن بعد نكملوه. بعد ذلك سنتجه بعدما انتهينا من السكان، سنتجه بسرعة إلى هذا نفس الشيء. هذا الكوموند اس اف سي هذا غير كيفيريفي فقط. اس اف سي فيريفي فايل، يعني فيريفينا الصفحات. فيريفي في فايل نفسه هو هنا، يعني كيفيريفي لنا كيعطيو الصفحة اش من شومان، مثلا السي هاد الشومان كامل كيفيريفي. هاد الكوموند هذا سي اش كا ديسك انتبهوا ليه جيدا. هاد الكوموند جد مهم، يعني هذا اش كيدير؟ كيفيريفي وريباري لنا الديسك ديال سي اش كا ديسك. سي اش كا دي اس كا هنا كيريباري لنا لي فيشي سيستم. اذا بعد انتهاء العمليه سكان ديال كوموند سي اش كا ديسك نستمر في العمل. الان نشوفوا كوموند كلين ام جي ار. هاد كلين ام جي ار نيطواياج ديسك ديال كلين ام جي ار. كما تلاحظون نيطواياج ديسك ديال. اذا هاد لي كوموند هادو كاملين خاصكم اننا كل واحد فيكم يكون عنده يوضعهم في واحد دوكيمون بحال هادي كيف ما عندي انا، ودائما هادو اللي يركز عليهم يحفظهم ويخدم بهم يوميا يخدمهم. ايوا المشاهدين، هاد الكوموند كلهم كتهمكم. هاد الكوموند خاصك تكون تحفظهم وتعرفهم، غتستخدمهم يوميا
بشكل يومي بشكل آني. إذن كما تلاحظون، فبعد استكمال الكوموند كلين ام جي ار، هو استعرض لينا هنايا، عطانا هنايا كنكوشيو الفيشيات اللي بغينا نسيبريميوهم. مثلا هنا كنكوشي هنا كوربوي فيشي اونغيسترمون لانستالاسيون باغ اكزومبل، نختار شنو هما الفيشيات اللي بغيت انايا نسيبريميوهم. انا واش مثلا هنا لي فيشي طومبورير، نكليكي على هنا، هنا لي فيشي ارشيف دو رابور ديال ويندوز. هنا او كان اوكي اوتوماتيكمون كيمسحهم من ويندوز. هنا الكوموند هنايا اس كي ام جي ام تي، هذا ترتيب لي بارتيسيون، يعني لي بارتيسيون ديسك دير والنيطواياج باش يكون هنا الديسك دير يعني ديالنا خفيف، لي بارتيسيون ديالو نضاف. ديسك بار هنا ريبارتيسيون ديسك دير كيعاود ينظم لينا لي بارتيسيون ديسك دير ديسك بار. هنا او اس كا، هاد الكوموند كيعطينا في حالة ما كانت لا سوري عندنا لا عفوا الكلافي ديالنا فيها مشكل، كيعطينا هاد الكلافي فيزيال. هاد الكلافي فيزيال هي اللي كنخدمو كنشتغلو عليها. هنا التليفون، هنا بارامتر ديال التليفون ديالي، بغيت التليفون مثلا من البيسي ديالي، كندير التليفون سي بي ال، كتعطيني تليفون يمكن هذا غادي تكونفيغيريو من بعد فيديو اخر، غنعمل كيفاش كونفيغيريو التليفون ديالنا من البيسي ديال هو تليفون. on peut téléphoner de votre PC. نختاروا الكونيكسيون ار جي ال باغ اكزومبل من هنايا، نختاروا الكونيكسيون اللي خدامين بها، ومن بعد غنديروا بروبريتي لا لين، ندير اوكي، وكندوزو النيميرو كومبوزيو النيميرو اللي غنعيطو نتصلوا بها. هنايا اكسي ا هنا ريموت ديسكتوب اكسي ا ديستانس، ريموت ا ديستانس هنا ام اس تي سي. كلكم اغلبيه الناس اللي كيعرفوا الريموت ديسكتوب، يعني ريموت ديسكتوب كيخدموا به الناس لي زادمينستراتور ديال لي سوسيتي، يعني نقدر نجيري ونتحكم في لي زوتر ان اوتر اورديناتور ا ديستانس، كناخذ فقط لادريس اي بي ديالو. الكوموند تي سي بي، هنا نشوفو كوموند شوت داون. الكوموند شوت داون هو الروديماراج ديال الاورديناتور ديالي. اذا هنا كش كنعطيو هنا نجيو هاد الزوم هنايا ديال سي ام دي والشوت داون، موان يعني سيتادير اغيتي شوت داون. هاد اغيتي الا كان عندي مشكل هنا في الاورديناتور ديالي كيرو ديماري بليزيور فوا،
اما راك تبغي لورديناتور ديالك يروديماري ليا باغ اكزومبل ابخي واحد ساعه ولا ساعتين، كندير تي كنعطيه هنايا اسباس مثلا 120 مينيت صافي. عليها هي كيمشي عليها لورديناتور هي باش يطفى، يعني كنبروغرامي بهاد شوت داون. هنا روجي دي هو روجيستر سيستم، يعني ندخل ليه من هنا من البرميل روجيستر روجي عفوا هو الروجيستر سيستم. روجيستر سيستم كنموديفي هنايا لي بارامتر اللي بغيت ديال الوتيليزاتور، باغ اكزومبل ديال لا كونفيغوراسيون ديال لا ماشين، الروت كلاس روت. هنايا كنموديفي من 0 ل 10 ولا لواحد. هنايا كومونسي بريمي لي فيشي تمبوغير. هنا ندخل بورسونتاج من الكلافي تمبوغير يعني الملفات المؤقتة. هذا هما الملفات المؤقتة اللي كيكونوا كوبي من لي سيت ويب كامل، من البرامج كاملة اللي مانستالية عندي او من اللوجيسيال كامل اللي عندي، كيكونوا منهم لي فيشي تمبوغير شاك جور. اذا هنا نسيليكسيوني كلشي هنا ونقدر نمسحهم باش كنخفف من الخدمه ديال الديسك ديالي. لان هذا لما كاين ما تنسى في اخر دونك هنا هذا هما لي طوف كوموند سي ام دي. ما تنساوش في الاخير المشاهدين الكرام تشاركوا في القناه، تضغطوا على زر ابوني اسفل الفيديو وتوضعوا كومونتير وتفعيل الجرس والجيم، وتشاركوا هذا الفيديو مع المعارف ديالكم، مع جيرانكم، مع الاصدقاء. شاركوا هذا الفيديو باش تعمل المعرفه ان شاء الله على الجميع يعرفوا هاد لي كوموند، وشاركوا بكثافه في هذه القناه. وشكرا لكم، الى اللقاء.